أمين عام مجلس التعاون الخليجي نايف الحجف يشيد بالعلاقات التي تربط دول المجلس مع مصر، ويشدد على أنها تاريخية واستراتيجية، مؤكدا أن مصر تمثل ثقلا للدول العربية والعالم برمته. الكويت تعبر عن ارتياحها لمضمون خطاب الرئيس الأمريكي جو بايدن تجاه المملكة العربية السعودية، وترحب بتأكيده مواصلة التعاون مع المملكة للدفاع عن سيادتها والتصدي للتهديدات التي تستهدفها، وتثني على تأكيد واشنطن دعم الجهود الدبلوماسية لحل الأزمة اليمنية. وفود الفصائل الفلسطينية تتوافد على القاهرة للمشاركة في الحوار الوطني المقرر انعقاده غدا الاثنين في العاصمة المصرية لإتمام المصالحة وإنهاء الانقسام والإعداد للانتخابات. المحكمة الإسرائيلية المختصة تستأنف اليوم محاكمة رئيس وزراء كيان الاحتلال بنيامين نتنياهو بتهم الفساد والرشوة والاحتيال وخيانة الأمانة. في تصريحات مطمئنة، رئيس الحكومة الانتقالية في ليبيا عبد الحميد دبيبة يؤكد تمسكه بمبدأ الشفافية والوضوح ومنع الإقصاء والتهميش ونبذ خطاب الكراهية والتحريض. نشرة الأخبار من صوت العرب، أهلا بكم. أشاد أمين عام مجلس التعاون الخليجي نايف الحجف بالعلاقات التي تربط مجلس التعاون مع مصر، مشددا على أنها تاريخية واستراتيجية. وقال الحجف في مؤتمر صحفي مشترك مع وزير الخارجية المصري سامح شكري إن مصر تمثل ثقلا للدول العربية والعالم برمته، وركيزة أساسية من ركائز الأمن القومي العربي، مؤكدا أن أمن مجلس التعاون مرتبط بأمن مصر والعكس صحيح. وجدد الحجف دعم مجلس التعاون الخليجي لموقف مصر في قضية سد النهضة، مشيرا إلى أن المجلس حريص على مواصلة التنسيق لتعزيز الموقف العربي تجاه جملة من القضايا، وعلى رأسها القضية الفلسطينية، لافتا إلى ضرورة احترام الدول الإقليمية لسيادة الدول العربية. بدوره أشار شكري إلى أهمية العلاقات بين مجلس التعاون ومصر، مؤكدا أن الجانبين يجمعهما مصير استراتيجي واحد، مجددا في الوقت ذاته رفض القاهرة التدخلات الإقليمية في الشؤون العربية. ومن المقرر أن يستقبل الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي أمين عام مجلس التعاون الخليجي للتداول معه في التطورات الحاصلة في المنطقة والعلاقات المشتركة. وأشار بيان نشرته الأمانة العامة لمجلس التعاون إلى أن الحجف سيلتقي أيضا خلال الزيارة التي يقوم بها إلى القاهرة مع الأمين العام لجامعة الدول العربية أحمد أبو الغيط ورؤساء بعثات دول مجلس التعاون لدى الجامعة العربية. وتمثل القاهرة المحطة الثالثة للمسؤول الخليجي ضمن تحرك شمل الأردن والعراق في بمخرجات قمة السلطان قابوس والشيخ صباح لقادة دول مجلس التعاون التي احتضنتها محافظة العلا في المملكة العربية السعودية في 5 يناير الماضي. في شأن عربي آخر، بحث الأمين العام لجامعة الدول العربية أحمد أبو الغيط مع وزير الخارجية العراقي فؤاد حسين التطورات على الساحة العربية ومستجدات الأوضاع في المنطقة. وقالت وزارة الخارجية العراقية في بيان إن المباحثات التي عقدت في القاهرة على هامش الزيارة التي يقوم بها الوزير العراقي إلى العاصمة المصرية تناولت سبل تعزيز العمل العربي المشترك وعرضا لأهم القضايا والمواقف في ظل التطورات الإقليمية والدولية الراهنة. رحبت الكويت بما تضمنه خطاب الرئيس الأمريكي جو بايدن من تأكيد على مواصلة التعاون مع المملكة العربية السعودية للدفاع عن سيادتها والتصدي للتهديدات التي تستهدفها. وأشادت وزارة الخارجية الكويتية في بيان بتأكيد الولايات المتحدة دعم الجهود الدبلوماسية لحل الأزمة اليمنية بما فيها جهود مبعوث الأمين العام للأمم المتحدة مارتن غريفيث وتعيين تيم ليندركينغ مبعوثا للولايات المتحدة الأمريكية لليمن، مشيدا في الوقت ذاته
وتوجيهه بخبرته العالية في شؤون المنطقة واليمن. ونوهت الوزارة بالجهود الكبيرة والمتواصلة للسعودية في سبيل الوصول إلى حل سياسي منشود للأزمة اليمنية، وإلى موقف الكويت الثابت والداعم لإيجاد حل سياسي للأزمة اليمنية وفق المرجعيات الثلاثة المشار إليها، وتأكيدها المستمر لضرورة الإسراع في التوصل إلى الحل السياسي المنشود لإعادة عناصر الأمن والأمان لربوع اليمن. وكان وزير الخارجية الأمريكي أنتوني بلينكن قال في تغريدة على تويتر يوم أمس إن المملكة العربية السعودية شريك أمني مهم للولايات المتحدة، وسيتم تواصل العمل معا للدفاع عن المملكة من تهديدات الخارجية مع تنشيط الدبلوماسية لنهاء الصراع اليمني وإبراز قضايا حقوق الإنسان في العلاقات بين البلدين. وكانت وزارة الخارجية الأمريكية قد قالت في وقت سابق إن لينكن ونظيره السعودي الأمير فيصل بن فرحان آل سعود ناقشا قضايا منها أمن المنطقة وحقوق الإنسان والحرب في اليمن. وأشار المتحدث باسم الخارجية الأمريكية نيد برايس في بيان إلى أن بلينكن حدد أولويات رئاسية للإدارة الجديدة، منها زيادة الاهتمام بقضايا حقوق الإنسان وإنهاء الحرب في اليمن. في غضون ذلك قالت مصادر خليجية مطلعة إن العلاقات السعودية الأمريكية التاريخية تواجه واحدا من أصعب امتحاناتها، وأن سلسلة البيانات والخطب والتصريحات التي لا تتوقف عن الإدارة الأمريكية الجديدة تكشف أن الرئيس جو بايدن وفريقه الدبلوماسي والأمني وضعا الرياض كأولوية سياسية، في حين يبدو الفريق متراخيا في فتح الملف الإيراني. وأشارت المصادر إلى أن لغة دبلوماسية متشنجة سادت التصريحات الأمريكية على الرغم من التجاوب الذي تبديه السعودية مع مواقف واشنطن وتأكيدها المستمر على العمل المشترك للوصول إلى صيغة توافقية تأخذ بالاعتبار التحسبات الأمنية والاستراتيجية السعودية في منطقة تواصل إيران اختراقها بشكل مباشر أو عبر تشكيلات سياسية وميليشياوية. وكانت الولايات المتحدة قد تبنت خلال اليومين الماضيين قرارات ومواقف في عدة قضايا استراتيجية تمس الأمن القومي لمنطقة الخليج ككل. وسارعت السعودية من جانبها إلى الإعلان أنها ستعمل مع الإدارة الأمريكية الجديدة على الوصول إلى صيغ عمل مشتركة. في موضوع متصل، أكدت دولة الإمارات العربية التزامها التام بالعمل عن كثب مع الإدارة الأمريكية الجديدة لخفض التوترات الإقليمية وبدء حوار جديد وترسيخ أطر التعاون تحت مظلة اتفاق التطبيع. جاء ذلك خلال اتصال هاتفي تلقاه وزير خارجية الإمارات الشيخ عبد الله بن زايد من المبعوث الأمريكي الخاص لإيران روبرت مالي بحسب بيان للوزارة. وبحث الطرفان أيضا العلاقات الاستراتيجية بين البلدين إضافة إلى تطورات الأوضاع في المنطقة وعدد من القضايا الإقليمية والدولية ذات الاهتمام المشترك والتعاون لترسيخ دعائم الأمن والاستقرار في المنطقة. هذا وتشهد المنطقة حالة توتر، إذ تتهم واشنطن وعواصم خليجية خاصة الرياض طهران باستهداف سفن ومنشآت نفطية خليجية وتهديد الملاحة البحرية، وهو ما نفته إيران وعرضت توقيع اتفاقية عدم اعتداء مع دول الخليج العربي. حذرت إيران من أي استفزازات تقوم بها إسرائيل، مؤكدة أنها سترد بحزم على أي تهديد أو خطأ من جانب تل أبيب. وقال مجيد تخت روانجي ممثل إيران الدائم لدى الأمم المتحدة في رسالة بعث بها إلى الأمين العام للمنظمة الدولية أنطونيو غوتيريس ورئاسة دورية لمجلس الأمن، قال إن الكيان الصهيوني لم يكتفي أخيرا بتصعيد التصريحات الاستفزازية والتلويح بالحرب ضد طهران، بل نشط في التخطيط لتنفيذ تهديداته المعادية. وأضاف أن تهديدات رئيس الأركان الإسرائيلي أفيف كوخافي تعد انتهاكا صارخا للفقرة الثانية من ميثاق الأمم المتحدة، وهو ما يستدعي ردا مناسبا من المجتمع الدولي نظرا للتاريخ الأسود لهذا الكيان في الاعتداء على دول المنطقة.
قال البطريرك الماروني مار بشارة بطرس الراعي إن أصحاب السلطة في مكان مع مصالحهم وحساباتهم وحصصهم، والشعب في مكان آخر من حرمانهم وجوعهم. وأشار الراعي خلال عظة في بكركي إلى أن المواطنين كانوا يعولون بثقة على تأليف حكومة مهمة وطنية إنقاذية، لكن الآمال خابت بسبب تغلب المصالح الشخصية والفئوية وعجز المسؤولين عن التلاقي والتفاهم، مشددا على أن الوضع في لبنان بلغ مرحلة خطيرة يتحتم الموقف الصريح والكلمة الصادقة والقرار الجريء. وأوضح الراعي أن جميع المبادرات والوساطات اللبنانية والعربية والدولية استنفذت من دون جدوى، وكان هناك إصرارا على إسقاط الدولة بكل ما تمثل من خصوصية وقيم ودستور ونظام وشراكة وطنية، مشددا على أن لبنان ليس ملك المسؤولين فقط، ولا يمكن أن يكون الشعب ضحية مصالحهم وعدم اكتراثهم. في بيروت أيضا أقر حزب التيار الوطني الحر الذي يرأسه جبران باسيل صهر الرئيس اللبناني ميشيل عون أمس السبت أقر أن تفاهمه مع حزب الله لم ينجح في مشروع بناء الدولة بعد مرور 15 عاما على توقيعه. ورأى مراقبون أن تصريحات باسيل تكشف استفاقة على حجم ورطة تحالفه مع حزب الله بعد وضعه على قوائم تجميد الأموال الأمريكية، وما يعنيه ذلك من تهديد لمستقبله السياسي. وجاء هذا الاعتراف في بيان صدر عن المجلس السياسي للتيار عقب اجتماع دوري. وحول آخر تطورات المشهد السياسي في لبنان في ظل تعثر تشكيل حكومة الحريري، وافدنا مديرة مكتب صوت العرب في بيروت جوال مارون بالتقرير التالي. لا زالت الحكومة طي الخلافات السياسية الكبيرة بين الأفرقاء، وتحديدا بين عين التين قصر بعبدة وبيت الوسط، مع العلم أن الجميع مجتمع على ضرورة وجود حكومة إنقاذية بحسب معظم الآراء. حتى هذه الساعة لا أجواء تفاؤلية حول موضوع تشكيل الحكومة، رغم الجو الإقليمي والدولي ورغم الاتصالات والحركة المكوكية التي يقوم بها الرئيس المكلف سعد الحريري، إلا أن الأجواء غير مؤاتية حتى هذه اللحظة لتشكيل الحكومة. على الرغم من كل هذا، وعلى الرغم من الجولة التي يقوم بها الرئيس المكلف والاتصالات من مصر إلى تركيا، إلا أن الأجواء غير مؤهلة لولادة حكومة سعد الحريري. هذا وشددت أوساط الرئيس عون أنه ليس متمسك بالثلث المعطل كما يقال، لكنه يدعو إلى المساواة في التعاون بين الجميع. مصدر مقرب من الرئيس سعد الحريري أفاد بأنه الرئيس سعد الحريري ينتظر الضوء الأخضر من قصر بعبدة لأجل تشكيل الحكومة العتيدة، ولكن حتى هذه اللحظة لم تصل الإشارة. المبادرة الفرنسية بدأت أيضا تلوح بين مبادرة فرنسية وتعاون أمريكي من أجل حلحلة الوضع في لبنان. إذا لم يستقر أو لم تستقر أحد على ولادة الحكومة اللبنانية، فسنكون أمام عقوبات جديدة، وسنكون أمام عقوبات جديدة قد تفرضها فرنسا في وقت لاحق. بالرغم من بعض الجهود الداخلية والخارجية، إلا أنه حتى الساعة ليس هناك أي إشارة إيجابية في الأفق تدل على إمكانية تشكيل حكومة أصبح المجتمع اللبناني بأمس الحاجة إليها. جوال مارون لصوت العرب، بيروت. توافدت الفصائل الفلسطينية إلى القاهرة للمشاركة في الحوار الوطني المقرر انعقاده يوم غد الاثنين لإجراء نقاش حول الانتخابات والمصالحة وإنهاء الانقسام. وثمن مسؤولون في لقاءات مع مدير مكتب صوت العرب في فلسطين نظير الفالح استضافة القاهرة لهذه الحوارات، مؤكدين أهميتها في تذليل العقبات أمام إجراء الانتخابات الفلسطينية.
طبعا في البداية نحن نثمن دور مصر الشقيقة التي بذلت جهودا عظيمة من أجل إتمام عملية المصالحة واستقبال الوفود الفصائل الفلسطينية خلال جلسات الحوار. لقد تلقت الفصائل الفلسطينية 14 فصيلا دعوة للحوار الوطني في القاهرة في 8 من شهر الحالي، سيتم من خلاله مناقشة معظم القضايا التي تشكل نقطة خلاف ما بين الفصائل الفلسطينية. نحن نتوقع أن يتم تذليل كافة العقبات من خلال الحوارات الثنائية التي تمت ما بين الفصائل والحوارات الجماعية داخل الأرض الفلسطينية. نحن نرجو من هذا جلسة الحوار المسمع عقدها في القاهرة أن يتم تذليل كافة العقبات والتوصل لاتفاقات واضحة. هذا الاجتماع مخصص لاستعادة الوحدة الوطنية وإجراء الانتخابات الفلسطينية على مستوى الوطن، وفي مقدمتها وفي قلبها العاصمة القدس الشرقية. الحوار سيترخص بالنقاط التالية: هناك اتفاقيات تمت في اسطنبول وفي قطر وفي مصر وفي موسكو، وعلى ضوء أساس هذا الحوار الذي جرى قبل فترة اتخذ قرار بالانتخابات الفلسطينية. يتطلب أيضا من هذا الحوار هو حوار له علاقة بتشكيل حكومة وحدة وطنية تقوم على إرساء القواعد الأساسية الضرورية لشعبنا الفلسطيني. وفي قطاع غزة توافدت الفصائل الفلسطينية اليوم إلى معبر رفح البري استعدادا للمغادرة إلى القاهرة، ومن المقرر أن يشارك 14 فصيلا فلسطينيا في الحوارات لوضع خارطة طريق تضمن سير العملية الانتخابية. مراسل صوت العرب في غزة بهاء طوباسي تابع هذا الموضوع ووفانا باللقاءات التالية. البيت الفلسطيني لابد أن يرتب ضمن التوافق وضمن مشاركة الجميع من خلال استراتيجية فلسطينية واضحة، مشروع وطني واضح ورؤية وطنية واضحة لإعادة ترتيب البيت الفلسطيني. نتمنى حقيقة بكل وندعو الله سبحانه وتعالى أن ينجح هذا الحوار لنغادر هذه الحقبة السوداء. كلنا أمل أن تكون هذه الجولة جولة جدية، وأن نصل من خلالها إلى اتفاق وطني يضع حدا لحالة الانقسام المدمر ويضع النظام السياسي الفلسطيني على الطريق الصحيح. وبالتالي الملايين من أبناء الشعب الفلسطيني في الداخل والخارج يعلقون آمال كبيرة على جولة الحوار وعلى النتائج التي يمكن أن تتمخض عن هذا الحوار الوطني الشامل. نقول مطلوب أن تتوفر الإرادة السياسية الجدية، مطلوب أن نضع المصلحة الوطنية ومصالح الشعب الفلسطيني فوق كل الحسابات الحزبية والفئوية، وعدم الارتهان لأي تدخلات خارجية. اليوم ستشارك حركة المبادرة الوطنية الفلسطينية في الحوارات ما بين القوى الفلسطينية في العاصمة المصرية القاهرة لإحداث توافق وطني حول مجمل القضايا التي لربما تكون عائقا أمام إنجاز إجراء الانتخابات الفلسطينية اللازمة والضرورية كمدخل مهم لإتمام وإنجاز المصالحة الفلسطينية. مطلوب من الفصائل الفلسطينية ونحن جزء من هذه الفصائل ألا نتمسك بالحزبية المقيتة، وأن نعمل على مصلحة الشعب الفلسطيني والتمسك بالثوابت الوطنية الفلسطينية. مجرد إجراء العملية الانتخابية في أجواء ديمقراطية أعتقد أنه هذا مكسب لأبناء الشعب الفلسطيني، وسيكون مردوده إيجابي عند تشكيل حكومة وحدة وطنية تحت قبة البرلمان الوطني الفلسطيني. تستأنف المحكمة الإسرائيلية اليوم محاكمة رئيس الوزراء بنيامين نتنياهو في قضايا الفساد وفق ما أفادت تقارير إعلامية عبرية. وكانت المحكمة الإسرائيلية قد أجلت محاكمة نتنياهو إلى 8 من فبراير الحالي بسبب القيود التي تفرضها الحكومة الإسرائيلية بعد تفشي فيروس كورونا. ويواجه نتنياهو اتهامات تتعلق بالقضية المعروفة بالملف 4000 والتي تتضمن تهم الرشوة والاحتيال ولإساءة الأمانة.
اعتقلت قوات كيان الاحتلال الإسرائيلي اليوم طفلا من بلدة المكبر جنوبي القدس المحتلة. وافد مدير مكتب صوت العرب في فلسطين نظير الفالح بأن قوات الاحتلال داهمت البلدة واعتقلت الطفل يزن عرفات عبيدات شقيق الأسير محمد عبيدات الذي يقضي حكما بالسجن لمدة 18 عاما في سجون الاحتلال. في تصريحات مطمئنة أكد رئيس الحكومة الانتقالية في ليبيا عبد الحميد دبابة تمسكه بمبدأ الشفافية والوضوح ومنع الإقصاء والتهميش ودعم أدوات الحكم المحلي وإشاعة ثقافة حرية الرأي والتعبير ونبذ خطاب الكراهية والتحريض. وشدد دبابة في كلمة مسجلة له مساء أمس على التزامه بتوثيق علاقات التعاون مع الدول الشقيقة والصديقة وتطوير علاقات الأخوة مع دول الجوار في كنف الاحترام بما يخدم المصلحة الوطنية وتحقيق مستهدفات المرحلة وتعزيز السيادة على القرار الوطني، داعيا جميع الدول دون استثناء لتكون شريكا في تحقيق الاستقرار في المنطقة من خلال المساهمة في وجود ليبيا كدولة مستقرة سياسيا وأمنيا واقتصاديا. تواصل تركيا سياستها المتعلقة بتتريك المناطق السورية التي تتواجد فيها شمال البلاد وإجراء تغييرات ديموغرافية في المنطقة. وفي هذا الإطار افتتحت تركيا فروع لكلية الطب في مدينة الراعي السورية في خطوة لاقت انتقادات واسعة. مديرة مكتب صوت العرب في دمشق صفاء محمد والتفاصيل. استمرارا في سياسة التتريك التي تتبعها أنقرة في المناطق الخاضعة لسلطة المجموعات المسلحة الموالية لها في شمال سوريا، أصدرت الرئاسة التركية قرارا يقضي بافتتاح كلية طب ومعهد عال للعلوم الصحية في بلدة الراعي بريف محافظة حلب، بحيث يتبعان لجامعة العلوم الصحية التركية باسطنبول. اليوم تركيا تحاول تتريك المنطقة الشمالية من سوريا، أي المناطق التي تحتلها جميعا، ونرى ذلك من خلال الأسماء القرى، تغيير أسماء القرى، أسماء المدارس التي تفتتحها، أسماء الجامعات. يعني كل الخدمات التي تقدمها تركيا هي تقدمها بمقابل. المقابل هو أن تكون هذه المنطقة تركيا، وأن يعني في أي استفتاء قادم يسعى إليه أردوغان أن يكون هناك أغلبية تركية وأجيال جديدة يعني تكبر على رؤية العالم التركي وعلى رؤية اللغة التركية وسماعها، أن تكبر هذه الأجيال وبالتالي تكون في مرحلة قادمة تعتبر نفسها هي تنتمي لتركيا أكثر مما تنتمي لسوريا، وهذا هو المشروع الأردوغاني في تلك المنطقة. ولا يعتبر المعبر الحدودي الموجود في بلدة الراعي صلة الوصل الوحيد الذي يربط هذه البلدة مع الداخل التركي، بل عمدت أنقرة إلى تشبيك الترابطات وتعقيدها في هذه البلدة كغيرها من البلدات التي تحتلها مع المدن التركية من خلال وصل النظام المالي والخدمي والكهربائي وحتى التعليمي، حتى أصبحت اللغة التركية لغة محكية في تلك المناطق. نرى زيارات بعض يعني الولاة المناطق القريبة من أو المناطق الحدودية إلى المناطق الشمالية وافتتاحهم لبعض المراكز وتعاملهم مع هذه المناطق وكأنها مقاطعات تركية. أخطر ناحية برأيي هي موضوع اللغة والتتريك، أي أن الأجيال الجديدة هي تنشأ على اللغة التركية كلغة وحيدة يعني تتفوق على العربية، وبالتالي سوف نصل إلى مرحلة كما تخطط تركيا أن تكون المنطقة هي تركيا تقريبا 100%، وهذا الأمر يعني سوف يخدم أردوغان في أي استفتاء قادم لضم هذه الأراضي كما يخطط لتركيا في المرحلة المقبلة. وعلى الرغم من محاولات الاحتلال التركي تسويق بلدة الراعي على أنها نموذجا حضاريا لواقع مدني يطبقه السوريون بأنفسهم بعيدا عن سلطة الاحتلال، إلا أن هذه البلدة تشهد فلتانا أمنيا يتجسد بالاغتيالات والتفجيرات الإرهابية التي تزايد عددها في الآونة الأخيرة. صفاء محمد، صوت العرب، دمشق.
رحب مجلس التعاون لدول الخليج العربية بقرار الولايات المتحدة تعيين السفير تيموثي ليدركينغ نائب مساعد وزير الخارجية الأمريكي مبعوثا لها إلى اليمن. وقال نايف الحجف أمين عام المجلس في بيان إن القرار يشكل إضافة إيجابية للجهود الإقليمية والدولية للوصول إلى الحل السياسي الذي ينشده مجلس التعاون وفقا للمبادرة الخليجية وآلياتها التنفيذية ومخرجات مؤتمر الحوار الوطني وقرار مجلس الأمن 2216. وصل المبعوث الأممي إلى اليمن مارتن جريفيث اليوم. وصل طهران لإجراء مباحثات مع كبار المسؤولين الإيرانيين. وقال مكتب المبعوث الأممي في بيان إن جريفيث سيلتقي خلال الزيارة التي تستمر يومين وزير الخارجية الإيراني محمد جواد ظريف وعددا من المسؤولين الإيرانيين، مضيفا أن الزيارة تأتي ضمن الجهود الدبلوماسية التي بذلها المبعوث الخاص للتوصل إلى حل سياسي للنزاع في اليمن عن طريق تفاوض يلبي تطلعات الشعب اليمني. وتبع البيان أن الزيارة تشمل دعم اتفاق بين طرفي النزاع حول وقف إطلاق النار في كل أنحاء اليمن وتطبيق تدابير إنسانية عاجلة واستئناف العملية السياسية من أولويات المبعوث الخاص. نشرتنا متواصلة مشاهدينا، ولكن في شقها الاقتصادي مع ربا. مساء الخير. مساء الخير جيهان، وأهلا بكم مشاهدينا إلى نشرة اقتصادية جديدة. نبدأها كالعادة بأهم العناوين. مجلس الوزراء المصري يؤكد أن قناة السويس حققت نتائج إيجابية رغم انخفاض أسعار النفط واضطراب حركة التجارة العالمية. الحكومة التونسية بصدد إجراء إصلاحات ضخمة لإنقاذ اقتصادها وتدرس اللجوء إلى أسواق الدين العالمية. إيران تكشف عن خسائر في قطاع النفط بقيمة 100 مليار دولار بسبب العقوبات الأمريكية. أهلا بكم من جديد. ارتفعت مؤشرات معظم البورصات العربية والخليجية خلال تداولات اليوم بعدما صعدت أسواق الكويت والسعودية البحرين أبو ظبي وبورصة مصر وقطر. في المقابل انخفضت سوق دبي ومسقط. أكد مجلس الوزراء المصري صمود المجرى الملاحي لقناة السويس رغم انخفاض أسعار برميل النفط واضطراب حركة التجارة العالمية. وأرجع مجلس الوزراء هذا الصمود إلى الحوافز والسياسات التسويقية والتسعيرية وتنوع السفن المارة، مبينا أنه قدم تخفيضات لسفن الحاويات القادمة من شمال غرب أوروبا إلى موانئ جنوب شرق آسيا والشرق الأقصى بمقدار 17%، كما تم تخفيض 50% من رسوم العبور للسفن السياحية بشرط التوقف في الموانئ المصرية بمقدار 72 ساعة، مشيرا إلى أن قناة السويس حققت ثاني أعلى حمولة سنوية صافية بمقدار 1,200,000,000 طن، وثالث أعلى إيراد سنوي بنحو 5,600,000,000 دولار في العام الماضي. أعلن وزير التموين المصري علي المسيحي أنه من المقرر أن تعمل البورصة السلعية خلال موسم القمح المقبل. وأكد المسيحي أهمية تطوير البنية الأساسية لمنظومة التجارة الداخلية بعد اعتماد رئيس الجمهورية عبد الفتاح السيسي الخطة الاستراتيجية لتطوير منظومة التجارة، لافتا إلى أنه تم وضع قانون بشأن البورصة السلعية وإنشاء الشركة الخاصة بها ووضع اللوائح، وأنه سيتم عمل تجريبي للبورصة بمنظور المعلومات في موسم القمح القادم.
أفاد رئيس هيئة تنشيط السياحة المصرية أحمد يوسف بأن مطارات وفنادق بلاده جاهزة لعودة السياحة الروسية، لافتاً إلى أن هناك تقدماً أمنياً ملموساً في جميع ربوع الأراضي المصرية. وأشار يوسف إلى أن الحكومة المصرية أخذت على عاتقها منذ سنوات القيام بخطط تطوير المطارات من جميع النواحي، موضحاً أن عدد السياح الذين زاروا مصر خلال 2019 كان حوالي 13 مليون سائح، لافتا إلى أن القاهرة كانت على وشك الوصول لمعدلات عالية تعود إلى أعوام ما قبل 2010. صرح وزير المالية التونسي علي الكعلي أن الحكومة بصدد إجراء إصلاحات ضخمة لإنقاذ اقتصادها، وذلك قبل استئناف المحادثات مع صندوق النقد الدولي وبعد أسابيع من احتجاجات شعبية على البطالة والفقر المتزايد في تونس. وأضاف الكعلي أن مستوى معيشة المواطنين سيتحسن بعد أن قررت الحكومة اتخاذ إجراءات لمعالجة هذا الواقع، مبينا أن تونس تدرس إصدار صكوك لأول مرة أو اللجوء إلى الأسواق المالية في الشرق الأوسط وآسيا والولايات المتحدة للمساعدة على سد عجز الميزانية المتوقع بين 4 و5 مليارات دولار في العام الجاري. تحسنت الاستثمارات الأجنبية المباشرة في المغرب خلال العام الماضي رغم تداعيات جائحة كورونا، ما عكس ثقة المستثمرين في اقتصاد المملكة. وقال مكتب الصرف المغربي إن حجم الاستثمارات وتحويلات العاملين في الخارج بلغ 83 مليار درهم في العام الماضي. وتعول المملكة المغربية بشكل كبير على التحويلات المالية القادمة من العمالة في الخارج، إذ تصنف ثاني بلد في منطقة الشرق الأوسط وشمال أفريقيا بعد مصر، إذ يدعم هذه العمليات رصيد المملكة من النقد الأجنبي ما يسهل استيراد السلع والخدمات الضرورية من دول العالم. نحو عودة السلع السورية في الأسواق الجزائرية والسلع الجزائرية في الأسواق السورية، أكد وزير التجارة الجزائري كمال زريق رغبة بلاده الدائمة بالتواصل وتعزيز العلاقات الاقتصادية والتجارية مع دمشق. مديرة مكتب صوت العرب في سوريا صفاء محمد وافتنا بالتقرير التالي، نتابع. الجزائر تعلن استعدادها لإعادة تنشيط العلاقات الاقتصادية مع الحكومة السورية بعدما شابه بعض التراجع بسبب الحرب والخشية من إحداث بلبلة في هذا البلد، حيث أكد سفير دمشق في الجزائر نمير غانم في محادثات أجراها مع وزير التجارة الجزائري كمال رزيق أن السلطات الجزائرية تسعى لتطوير العلاقات الاقتصادية بين البلدين الشقيقين. لا شك هناك الجزائر اقتصاد بهالفترة هي اقتصاد مستقر نسبيا، عندها نفط، عندها غاز، عندها حوامل طاقة ممكن تحولها لسوريا، بالمقابل ممكن تستقطب من عندنا بعض المنتوجات الزراعية اللي ممكن تستفيد ونجيب من وراها قطع أجنبي بالنسبة لنا لسوريا. إجمالا العلاقات نتيجة البعد بجوز تواجه بعض المشاكل والسلبيات، لكن بالنتيجة النهائية نحن بنقول أي علاقة مع أي دولة من دول العالم تعتبر مفيدة لسوريا بهالوقت هي وبهالمرحلة التاريخية هي. ويمكن أن تصبح الجزائر بوابة دمشق نحو القارة الإفريقية، خصوصا وأنها تعمل على تفعيل اتفاقية منطقة التجارة الحرة مع أفريقيا حسب الوزير الجزائري، الذي أكد أن بلاده تسعى للمساعدة على حلحلة العلاقات الدبلوماسية بين سوريا وأشقائها العرب. هلا حقيقة يعني ما بدنا نعول كتير على هالموضوع هذا، لأنه بضل الاقتصاد الأفريقي إذا جازت التسمية غير الاقتصاد السوري والاقتصاد العربي بشكل عام يعني. فنحن من خلال الجزائر وتفعيل هالاتفاقية هي ممكن نستفيد، لكن الاستفادة بدها تكون بحدود الدنيا، لأنه بتعرف نحن عندنا قانون قيصر وعندنا عقوبات معينة وعندنا ضغط من الأمريكيين ومن الأوروبيين وغالبية دول العالم على الموضوع الاقتصادي بسوريا. فصح بيعطي نتيجة، لكن مو هالنتيجة اللي ممكن نتوقعها أو نعول عليها كتير بالنسبة للاقتصاد السوري.
وقد بدا الموقف الجزائري الداعم لسوريا واضحا طيلة سنوات الحرب، حيث عارضت الجزائر قرارات الجامعة العربية المناهضة للدولة السورية وضغطت من أجل عودة دمشق إلى البيت العربي، وهي تعمل كشريك حذر خوفا من إغضاب واشنطن وبعض العواصم العربية والإقليمية، وهذا الأسلوب يوفر سهولة للجزائر في تأمين مصالح دمشق دون أن يؤثر ذلك على مكانتها في المنطقة. صفاء محمد، صوت العرب، دمشق. قال إسحاق جهانجيري النائب الأول للرئيس الإيراني أن بلاده تكبدت خسائر بحوالي 100 مليار دولار في عائدة النفط بسبب العقوبات الأمريكية. وفي إشارة إلى أهمية صناعة البتروكيماويات لاقتصاد إيران، دعا جهانجيري القطاع الخاص إلى الاستثمار في هذا المجال لدعم التنمية المستدامة. وفي سبتمبر الماضي أعلن الرئيس الإيراني حسن روحاني أن إجمالي الخسائر الناجمة عن العقوبات التي فرضتها الولايات المتحدة منذ عام 2018 بلغ 150 مليار دولار. أفادت وكالة بلومبرج الأمريكية أن إدارة الرئيس جو بايدن تدرس سبل تخفيف الضغط المالي على طهران دون رفع العقوبات الاقتصادية الرئيسية بما في ذلك العقوبات النفطية. وأوضحت الوكالة أن أحد خيارات الإدارة الأمريكية هو دعم قرض من صندوق النقد الدولي لإيران من أجل المساعدة في مواجهة التداعيات الاقتصادية لتفشي فيروس كورونا. يذكر أن طهران طلبت في العام المنصرم مساعدات بقيمة 5 مليارات دولار من صندوق النقد الدولي لمكافحة الوباء العالمي. والآن ما بين بأسعار العملات والمعادن الثمينة والنفط. وصلنا إلى ختام النشرة الاقتصادية. شكرا لكم، ونعود إلى جيهان في النشرة السياسية. شكرا لك ربا. والآن مشاهدينا إلى الجولة الرياضية مع ناصر. مساء الخير ناصر. مساء الخير جيهان. شكرا. مشاهدينا في صوت العرب نتابع في النشرة الرياضية. رئيس الاتحاد الكويتي لكرة القدم يطلب الحصول على استثناء من قرار إيقاف النشاط، ويحذر من تراكم الخسائر المالية على الأندية حال مد أجل الموسم الحالي. الإعلام الرياضي في مصر يدين التراجع غير المبرر في نتائج فريق الكرة في نادي الزمالك، ويبحث في الأسباب رغم غياب الأهلي وابتعاد بيراميدز عن المنافسة. المنتخب الفلسطيني لكرة السلة يستعد لاستكمال مشوار التصفيات الآسيوية، ويتأهب لخوض 4 مواجهات رسمية على صالات العاصمة البحرينية المنامة. أهلا بكم. أوقفت وحدة النزاهة التابعة للاتحاد الدولي لألعاب القوى العداء الكيني جيمس كابت 4 سنوات لخرق قواعد المنشطات المتمثل باكتشاف مواد محظورة في عينته الخاصة التي سحبت منه في نوفمبر 2019 خلال لقاء قرصة بسبت. ونفى كيبت اختراق قواعد المنشطات كاشفا أن مادة محظورة تسللت إلى جسده عبر وجبة ملوثة، فيما أشارت وحدة النزاهة إلى أنه من الواجب الشخصي للعداء التأكد من عدم دخول مواد محظورة إلى جسده. وأصبح كيبت أحدث عداء كيني يعاقب بسبب المنشطات، لينضم إلى قائمة تضم أسبل كبروب وأريتا جيميتو وجيميما سو ميجونج.
قرر الاتحاد الدولي لكرة القدم تمديد العمل بالإجراءات الاستثنائية المؤقتة التي تم تطبيقها العام الماضي فيما يتعلق بانتقالات اللاعبين وتسجيلهم وسماح الأندية لهم بالمشاركة مع المنتخبات حتى نهاية أبريل المقبل. جاء ذلك بعد الانطباع الإيجابي لدى مجتمع كرة القدم على الإجراءات الاستثنائية المؤقتة التي جرى تنفيذها في 2020 في ظل أزمة كورونا التي تهدد النشاط الكروي حول العالم. وذكر فيفا عبر موقعه الرسمي على الإنترنت أن تلك التعديلات سيتم تمديد العمل بها بحيث يتم تطبيقها في فترات المباريات الدولية للرجال والسيدات والكرة الخماسية حتى نهاية أبريل المقبل. أعلن الاتحاد الدولي لكرة القدم فيفا أن سياسة دعم التحكيم النسائي ستتواصل في 2020 وكان آخرها تعيين طاقم نسائي لمباراة تحديد المركزين الخامس والسادس بين الدحيل القطري وألسن هيونداي الكوري الجنوبي في بطولة كأس العالم للأندية المقامة حاليا على الملاعب القطرية. وتدير المباراة التي ستقام مساء اليوم الأحد على استاد أحمد بن علي البرازيلية إيدينا ألفيش وتعاونها مواطنتها نوزاباك إلى جانب الأرجنتينية ماريانا دي ألميدا في التجربة الأولى التي يقودها بالكامل طاقم نسائية في إطار سعي الاتحاد الدولي إلى زيادة الاعتماد على عنصر التحكيم النسائي. ناشد نائب رئيس الاتحاد الكويتي لكرة القدم الشيخ أحمد اليوسف رئيس مجلس الوزراء الشيخ صباح الخالد استثناء أنشطة الاتحاد من قرار تعليق النشاط الرياضي في ظل جائحة كورونا. وكشف اليوسف في بيان له عبر الموقع الرسمي للاتحاد أن عواقب وآثار قرار الإيقاف ستكون وخيمة خصوصا في ظل ارتباط الأندية بعقود مع لاعبين محترفين وأجهزة فنية تنتهي غالبيتها بنهاية الموسم الحالي. وأضاف بيان رئيس اتحاد الكرة أن قرار الإيقاف سيحتم على الاتحاد تمديد فترة الموسم الحالي ما يترتب عليه تكبد الأندية مبالغ مالية طائلة جراء العقود المبرمة مع اللاعبين والمدربين. يتطلع المنتخب المغربي المحلي إلى تحقيق رقم قياسي في تاريخ بطولة أفريقيا للاعبين المحليين من خلال خوضه المباراة النهائية من النسخة السادسة اليوم الأحد أمام منتخب مالي في مدينة ياوندي الكاميرونية. وفي حال فوز المنتخب المغربي على نظيره المالي سيكون حامل لقب نسخة 2018 أول منتخب يحافظ على اللقب لنسختين متتاليتين. تجدر الإشارة إلى أن ممثل الكرة العربية توج بلقب بطولة أفريقيا للمحليين في الرباط عندما فاز في المباراة النهائية على نظيره النيجيري برباعية نظيفة تحت قيادة المدرب الوطني جمال السلامي. رفض الإعلام الرياضي في مصر قبول مبررات التراجع المفاجئ للمردود الفني لفريق الكرة في نادي الزمالك خصوصا عقب الخسارة الأخيرة للأبيض أمام غزل المحلة وتفريط السهل في الابتعاد بصدارة بطولة الدوري في ظل غياب الأهلي حامل اللقب وتذبذب نتائج بيراميدز المرشح المنافسة أيضا على اللقب. ويأمل عشاق القلعة البيضاء بعودة الزمالك سريعا ومواصلة رحلة البحث عن اللقب الذي يغيب عن خزانة الفريق منذ موسم 2014-2015. المزيد في تقرير المراسلة الرياضية لدى مكتب صوت العرب في القاهرة رباب سعيد. بدأ فريق نادي الزمالك ممارسة هوايته على مدار تاريخه بالبطولة المحلية في الألفية الحالية في الإخفاق أمام الأندية الصاعدة لدور الأضواء أو الأندية صاحبة المشاركة للمرة الأولى. دور المحل المصري هذا الموسم قوي جدا، اللاعبين الأجانب خاصة الأشقاء في تونس أرقام كبيرة جدا، الناس جاهزة بكل طاقتها وبكل قوتها لأداء موسم قوي. أنا شايفه لن يحدد لا أهلي ولا زمالك ولا بيراميدز مبكرا عشان نقول ده هيبقى بطل الدوري، لا هناخد وقت كبير عشان نحدد مين البطل. وها هو النادي الأبيض يواصل مسلسل فقدان النقاط في لقاء الأسبوع 11 بالموسم الحالي. الزمالك طبعا محتاج كتير، لأن الزمالك طبعا بعد المجلس السابق والمجلس الجديد طبعا الوضع مختلف شوية، محتاج بعض التدعيمات كمان في ظل وجود مجموعة من اللاعبين العرب أو الأفارقة، فرجاني وبن شرقي في ناس عايزة مستحقاتها وفي ناس بتتكلم على عقودها مستقبلا. ايه الوضع او الصورة بما انهم كانوا بيتعاملوا مع رئيس نادي بشكل مختلف قبل كده، فالوضع كان مختلف. ويستعد النادي الأبيض لمواجهة الاتحاد السكندري ضمن الأسبوع 12 بالبطولة المحلية قبل مواجهة مولودية الجزائري في افتتاح دوري المجموعات بدوري أبطال
إفريقيا. وتؤكد الأوساط الرياضية أن فريق نادي الزمالك يمتلك من العناصر الجيدة التي تستطيع أن تقلب موازين البطولة المحلية بأي وقت. لقناة صوت العرب، رباب سعيد، القاهرة. تغادر بعثة المنتخب الفلسطيني لكرة السلة صباح يوم غد الاثنين إلى العاصمة الأردنية عمان، ومنها إلى المنامة لاستكمال مشوار التصفيات المؤهلة إلى البطولة الآسيوية 2021. وخاض المنتخب الفلسطيني لقاءين في التصفيات قبل انتشار الجائحة. خسر الأول أمام كازاخستان وفاز في الثاني على سريلانكا بنقطتين بعد 100 مقابل 60 نقطة في اللقاء التاريخي الذي أقيم في صالة الجامعة الأمريكية العربية الأمريكية في جنيف. وبحسب البرنامج الخاص بالتصفيات بعد تأجيل اللقاءات السابقة، يخوض الفدائي 4 مواجهات في البحرين، وقع مباراتين أمام الأردن ولقاء أمام سريلانكا وآخر أمام كازاخستان. مشاهدينا، ختام نشرة الأخبار الرياضية. شكرا لحضراتكم على المتابعة. إليك جهن. شكرا لك ناصر. والآن مشاهدينا إلى عرض سريع لدرجات الحرارة في بعض المدن والعواصم العربية. وفي ختام هذا النشر مشاهدينا إليكم تذكيرا بأبرز ما جاء فيها. أمين عام مجلس التعاون الخليجي نايف الحجرف يشيد بالعلاقات التي تربط دول المجلس مع مصر، ويشدد على أنها تاريخية واستراتيجية، مؤكدا أن مصر تمثل ثقلا للدول العربية والعالم برمته. الكويت تعبر عن ارتياحها لمضمون خطاب الرئيس الأمريكي جو بايدن تجاه المملكة العربية السعودية، وترحب بتأكيده مواصلة التعاون مع المملكة للدفاع عن سيادتها والتصدي للتهديدات التي تستهدفها، وتثني على تأكيد واشنطن دعم الجهود الدبلوماسية لحل الأزمة اليمنية. وفود الفصائل الفلسطينية تاتا وفد على القاهرة للمشاركة في الحوار الوطني المقرر انعقاده غدا الاثنين في العاصمة المصرية لإتمام المصالحة وإنهاء الانقسام والإعداد للانتخابات. المحكمة الإسرائيلية المختصة تستأنف اليوم محاكمة رئيس وزراء كيان الاحتلال بنيامين نتنياهو بتهم الفساد والرشوة والاحتيال وخيانة الأمن.
في تصريحات مطمئنة رئيس الحكومة الانتقالية في ليبيا عبد الحميد دبيبة يؤكد تمسكه بمبدأ الشفافية والوضوح ومنع الإقصاء والتهميش ونبذ خطاب الكراهية والتحريض. مشاهدينا دائما للمزيد تابعونا على صوت العرب TV.com. شكرا لكم وإلى اللقاء.